من المرات. وهذه القصة حقيقية معاشر الإخوة والآباء، قصة حقيقية حصلت في بلد قريبة من بلادنا اليمنية، أن رجلا كان معه هذه السيارة، سيارة الأجرة، سيارة التاكسي، فكان يتمشور بها، فإذا هو بالطريق وفي الليل إذا بامرأة حامل تخرج إلى الطريق وهي على وشك أنها توضع، فأراد هذا الرجل أن يساعد هذه المرأة، فأخذها في سيارته وأسعفها إلى أقرب مشفى. فلما دخلت هذه المرأة إلى قسم العمليات لكي توضع هذا الحمل، سألتها الدكتورة، قالت لها: من هذا الرجل الذي في الخارج؟ قالت لها: هذا زوجي وهذا ابني الذي في بطني، هذا زوجي. كما يقال ورطت صاحب التاكسي، حصل له مسكين من التوريط. فلما وضعت هذه المرأة هذا الحمل قدر الله لها أن تموت. خرجت هذه الدكتورة إلى هذا الرجل وبيدها هذا المخلوق الجديد، الولد الصغير، قالت له: زوجتك قد أنجبت ولدا ولكنها قد ماتت. قال هذا الرجل: هذا الولد ليس ولدي وهذه الزوجة ليست زوجتي. قالوا: كيف ذلك؟ ثم جاءوا بالأمن، وحصل أنهم فعلوا فحص DNA ومطابقة هذه الجينات، فطلع هذا الرجل بعد ذلك أنه ليس بولد هذا الطفل. ولكن هنا المصيبة، هنا الجريمة عندما علم أصحاب المختبر أن هذا الرجل عقيم لا ينجب. فقال هذا الرجل: كيف أنا عقيم ومعي في البيت 6 أولاد؟ ثم بعد ذلك بعد الفحص اكتشف بعد ذلك أن أخاه وقع على زوجته وأنجب منها 6 أولاد، أن أخوه موجود عنده في البيت، أخوه ينام معهم في البيت، 6 أولاد من أخيه. فأخذ ذلكم السلاح فقتل زوجته وأخاه وأولاده الذي من أخيه.